السلام عليكم ورحمة الله. بونجور تو الموند، تحية للجميع. فيديو واحد اخر جديد من لي فيديو ديال هاد السلسلة ديال ادوب فوتوشوب، تا هو ينتمي للعائلة ديال لادوب. دوك غادي نشوفو الفوتوشوب. فالفيديو الاول ديال الفوتوشوب شفنا الانترفاس اولا هاد الانترفاس الاولانية ديال ادوب فوتوشوب. دوك هنا غادي نبداو استراتيجية جديدة اللي نحاول نخدم بها شاك اوتي باغمي هاد لي زوتي اللي كاينين هنا في هاد لاباغ هذا، غادي نحاول نخدم بها ان اكزارسيس نخدموه اونصومبل. دوك على بركة الله، فيشي نوفو. دوك هادو شفناهم المرة اللي فاتت كيفاش كومون جو بو مونسيوني هاد لي موني. لاحظوا معايا في اديسو كان عندنا كوبي، وفيشي كان عندنا نوفو، كان عندنا اونجستري. دوك نوفو. دوك هنا قلنا هذا لو تيتر اللي غادي نديرو بيان سور. دوك سي ان تيتر ندير ليه يدي. دوك هنايا قلنا غادي نخليوها الويب، وهادو كلهم شرحناهم. دوك ندير لو ليان ديال الفيديو الاخر باش ترجعوا عليه. ندير اوكي. دوك لا بروميير انترفاس ديالنا اولا ليسباس دو طرافاي ديالي فين كنخدم انايا هو هذا. دوك غنردو البال، الله يخليكم، هذا ديال لاغيغ بلون. دوك دوبل كليك هنا بيان سور بوغ فغوي. قلنا هاد لو كالك. دوك هنا نحاولو نخدمو بلوتي الاولاني. دوك هاد لي زوتي، هذا لوتي ديبلاسمون. دوك هنا بويسكو مازال ما كاين عندي والو، جو بو ريان ديبلاسي. غنخدمو بلوتي اللي كاين عندنا هنايا، لوتي سيليكسيون اولا اوتي ريكتانغل سيليكسيون. دوك هاد لوتي هذا هي بيرمي دو سيليكسيوني اون بارتي دوك سور بيان سور هذاك ليسباس دو طرافاي ديالي. دوك كليكي او غليسي كنرسم هاد ليسباس اللي كاين عندي هنا. دوك هاد لا بارتي دوك سولمون جو فو باغ اكزومبل دوني ان كولور لهاد لا بارتي. دوك غير هادي كندير لا سيليكسيون ديالها وكنلونها الا بغيت نلونها. دوك هنا لاحظوا معايا توجور فهاد لا باغ ولا فهاد لا باغ دي زوتي ولا لا باغ دي زوتي. دوك هنا كاين عندنا comment je peux colorer le premier plan, définir la couleur du premier plan لا ديال l'arrière plan. دوك دوبل كليك هنا وكيعطيني بيان سور هاد لا باليت ديال لي كولور. جو بو شوازير نامبورط كيل كولور اللي بغيت انايا بيان سور. نختارو هذا ولا هذا وندير ليه اوكي. هنا بوغ ابليكي لا كولور كاين عندنا دو ميثود بوغ ابليكي لا كولور. سوا كنديرو الت بالكلافي ديالنا روتور اون اريير اوتوماتيكمون كيتابليكا لا كولور، اولا كنمشيو لهنا هاد لوتي اللي كاين عندنا هنايا اوتي ديغرادي بيان سور. كاين اون بتيت رومارك لابد من الاشاره ليها، هي ان هاد لي زوتي هادي دونك اون فوا تيكون عندكم هاد الفليس صغيور سيتادير هاد لوتي ما كاينش غير هو بوحديتو، كاين عنده دي زوطخ اوتي اون باراليل معاه. كنكليكي كنبقى مرك عليها وكنقدر ناخد هاد لو بو دو بانتور وكيعطيني اللون. دوك هنايا نقدر نختار من هنا لا كولور اللي بغيت انا نبدلها بيان سور. هاهي كتبدل عندي هنايا ونكليكي هنا وكتابليكا بويسكو هاد لا فورم ولا هاد لا بارتي هذا ديجا سيليكسيوني. بوغ دي سيليكسيوني هاد لا بارتي هادي كنديرو كونترول دي، كونترول دي. دو كونترول دي بوغ دي سيليكسيوني بيان سور. ونعاود ناخد اون دوزيام بارتي بيان سور. هنا ها هو هاد لوتي، هذا لوتي ريكتونغل سيليكسيوني. سيليكسيوني اون دوزيام بارتي باغ اكزومبل كاينه عندي هنا، هي هادي اللي كاينه. غير كاينه ملاحظه اون فوا كناخد ان باغمي لي زوتي، قلنا هاد لا باغ كنا شرنا ليها هي لا باغ دي زوبسيون. دوك هاد لي زوبسيون عندهم علاقه بيان سور بهاد لوتي هذا اللي هو خديت انا دابا. دوك هنا نختار بيان سور دوزيام كولور كيما قلنا اما من هنا وندخل نختار. دوك سي تا موا دو شوازير لا كولور اللي بغيت. ناخدو لو روج، اما كنديرو الت روتور اون اريير ياك، وكيتابليكا لا كولور اللي كاينه عندي. باش نحيدو لا كولور كونترول دي. دوك بوغ دي سيليكسيوني كونترول دي. الوغ نعاود نرسم واحد اخر اللي كاين عندي هنايا، ها هو تخوازيام. ومن بعد غادي ناخدو ان اكزارسيس اللي غادي نخدمو عليه هنا. دوك بيان سور لاحظوا معايا هذا تا هو كاين لا سيليكسيون ديالو. دوك بيان سور نختارو لون واحد اخر، نختارو باغ اكزومبل لو فيغ، ندير اوكي و الت روتور اون اريير وتيتابليكا وكنديرو كونترول دي. Donc Alt retour en arrière et contrôle Alt retour en arrière pour appliquer un couleur au premier plan, ou contrôle D pour désélectionner la partie qui était sélectionnée. Donc ناخد واحد اخر. donc toujours ماشي بالضروره ناخدو غير اوتي ريكتونغل، بوسيبل اوتي إليبس باش يبانو عندي هاد الاخرين اللي كاينين هنا. هو باغ ديفو كيعطيني داك اللي ديجا انا خدمت بيه لا ديغنييغ فوا. دوك بيان سور باش نشوف الاخرين كاين عندكم ديما ملي كيبان عندنا قلنا هاد الفليش. لاحظوا معايا لا ديفيرونس اللي كاين ما بين هاد لوتي ريكتونغل وهاد لوتي هاد لوتي ديبلاسمون باردون. اوتي ديبلاسمون ما كاينش الفليش اللي كنهضر عليه انا، لاحظوا معايا صغيور لتحت ما كاينش. ملي كيكون عندي الفليش لتحت كنبقى غير نكليكي ونبقى مورك.
وكيبانو عندي لي زوطخ إليمون اللي ممكن أنني نحتاجهم. باغ إكزومبل أنا احتاجيت أن إليبس، دوك هنايا ها هو ليليبس كناخدو وكنرسم هاد ليليبس اللي كاين عندي أنا هنايا. دوك بيان سور إلا بغيت ندير ليه واحد لا كولور وحداخرا ناخدو باغ إكزومبل لو بلو مكاينش عندنا تما، لو ميم برانسيب ألت روتور أون أغيير. وباش نحيد منو لا سيليكسيونو هو كونترول دي، دوك هنا حيدت لا سيليكسيون منو هو. دوك ناخد واحد اخر باغ اكزومبل هنا اللي كاين عندي ان اوتر إليبس ها هو كاين عندي هنايا. دوك هنايا بيان سور باش نعاود نلونو ولا ناخدو كولور واحد اخر اللي كاين عندنا هنا ناخدو صفر ها هو. دوك قلنا الت روتور اون اريير وكتابليكا لا كولور كونترول دي. الوغ هنا كاينه اون بتيت رومارك اللي هي تري امبورطونط ومهمه au niveau ديال لادوب فوتوشوب. il faut que chaque élément parmi les éléments اللي كاينين عندي لاحظوا معايا هنا lorsque je veux par exemple déplacer un élément parmi les éléments ولا parmi les sélections اللي كاينين عندي هنايا هنا سي با بوسيبل. هاد لوتي ديبلاسمون بيرمي دو ديبلاسي هاد لي زوبجي اللي كاينين عندي هنايا. ملي غادي نكليكي هنا لاحظوا معايا هنا كيهز لي هاد لو كالك ديال لاغيغ بلون ديالي كامل. هنا كتجي لا نوسيون ديال لي كالك. كسا دير لي كالك يعني شاك سيليكسيون il faut créer un calque bien sûr pour bien نتحكم في هاد لي كالك ديالي ولا في هاد لي زوبجي اللي كاينين عندي. الوغ هنا شنو غادي ندير لاحظوا معايا بالنسبه لهادو كاملين دازو هنا سي بون. هنا لاحظوا معايا دوزيام ايطاب غادي نجي لهنا لتحت كاين عندنا نوفو كالك في هاد لا باغ اللي كاين عندي هنايا ولا في هاد لي باليت في هاد لا باليت ديال لي كالك ها هي كتكون ماكتيفيا كاين عندنا هنايا نوفو وكنكليكي فيها دوك كري ان كالك. هنا تزاد عندي واحد اخر لاحظوا معايا لوغسكو جو فو ديسيني ان إليمون باغمي هاد لي زيليمون اللي كاينين عندي هنا في هاد لا دوزيام هنا بيان سور نحاولوا نعطيوها شي كولور مختلفه على هادو اللي كاينين عندي هنايا وندير ليها بيان سور قلنا الت روتور اون اريير وكونترول دي. هنا لاحظوا معايا في لو ديبلاسمون هنا في لو ديبلاسمون لاحظوا معايا كديبلاصا غير هادي بوحديتها ماشي الاخرين. علاش؟ حيت هادي درت ليها ان كالك ديالها. الا ما كانش عندي هاد لا نوسيون ديال لي كالك دوك تري امبورطونط الا ما كانوش عندي هاد لي كالك دوك ما يمكنش بيان سور هاد لي زيليمون نحركهم وحده بوحده. لاحظوا معايا دابا ملي نبغي ناخد هادي غيتحادوا ليا كلهم. دوك هنا دوك بيان سور انا بغيت ناخد غير هاد الصفرة هادي كيتحادوا لي هادو كاملين اللي كاينين عندي ماشي غير هي بوحديتها. دوك هنا تري امبورطونط لا نوسيون ديال لي كالك. دوك نحاول ندير واحد سميتو ديال هادو كاملين واحد بتيت ريفيزيون صغيره. الوغ هنا بيان سور بالنسبه شفنا كيفاش نفتحو فيشي وشفنا هاد دو زيليمون اللي هو ديبلاسي وهاد لوتي اللي هو لوتي سيليكسيون. الوغ هاد لوتي سيليكسيون قلنا il permet de sélectionner une partie bien sûr dans l'espace de travail où il permet une fois je fais la sélection je peux faire des modifications sur seulement la partie sélectionnée. نوسيون واحدة أخرى اللي هي مهمة شفناها هي لا نوسيون ديال لي كالك. دوك هنا il faut créer pour chaque élément parmi les éléments que je peux ولا que je veux travailler un calque parmi les calques. عندنا هنا نوفو كالك ها هي دوك هنايا وكناخد هاد لي كالك اللي كاينين عندي هاد الباليت ديال لي كالك. الا ما كايناش عندي كنمشيو للفونيتر وفونيتر راه كاين عندكم ها هي. دوك هنا غنلقاوها كاين عندنا كالك كتكون ماكتيفي ولا مديزاكتيفي. لاحظوا معايا دابا ما كايناش لهنا ملي كنجي لهنا ما كنلقاش لي كالك باغفوا كتكون عندكم ديزاكتيفي الفو اكتيفي. كنعاود نمشي للفونيتر وفونيتر كناخدو فيها كالك كنكوشيها وكتبان عندي. دوك هنا غادي يصير هاد الفيديو غادي يجي موراه فيديو واحد اخر ان شاء الله اللي غادي نخدمو ان اكزارسيس اللي يكون عندنا كونكري ونشوفوا فيه لابليكاسيون ديال هاد لي زوتي كاملين. دوك بطبيعه الحال ما نساوش نديرو ابوني ونديرو نفعلوا الجرس عفوا باش نتوصلوا دائما بكل جديد في هاد القناه ديال التكوين ولا مجموعه ديال التكوينات اللي كتكون مجانيه على القناه ديال يوتيوب. دوك شكرا لكم كاملين. السلام عليكم ورحمه الله.